اللاوان عزول في اللاوان باع كذا فلاح هنا في الدواله كريم الرمضاني يسميو الزادي وليد موسى زينيتي غفولاهي أقيا نعمر دايا زين باع نعمر دا فوسا تورا كي فاش نخدم ان شونجمون دو مون جوار باش نكسبو جوار مصطاحة نخدم فرا Combien ça a déjà souffert, il faut désinfecter le poulailler, il faut bien désinfecter. تسيرقو في هواي تديزانفيكتيرو في هواي تخمر قرص لا بوسينيير باع لا بوسينيير طلباش على كاين هذا هذي تبريباري تشعل لي شوفاج تشعل لي شوفاج حنا لاقي لي شوفاج هذيك تشعيات دين فاسون نطفي اون تمبيراتور با موان دو 30 دوغري ما هي كوساني هاتي تشملاسني قد يطلع لا تمبيراتور داخل با موان دو 30 دوغري ومن بعد ملي يشمو بوساني باع بوساني في الدوير تسقاو تسرسلو طريقه تسرسلو مانيس الكوتينس تكماسي التريتمون ينس يسان تريتمون تخدمك هي قد تخدمك ومن بعد تكماسي لا ليمون تكسرفي لا ليمون ينس يسال ليمون ينس قارناس الديماراج خاطر لا ليمون سي دي زيتاب سي دي زيتاب الديماراج هكا تسيرفي بوندون 20 جور البوسان هاكي شاك سومان يحوج ليسباس خاطر شكون يتيمور شكون يقاس ليسباس صافي اشاك فوا سيرنو دي ليسباس ولا تمبيراتور ني لا بروميير سومان يقاتيب ولا قارب تصب داو 30 دوغري توجور لا تمبيراتور ناس مانتوني لا 30 دوغري 31 29 ولا قارب تصب داو 29 28 ولا قارب تصب de la deuxième semaine, pas moins de 25. La température d'année, pas moins de 25. Pas moins de 25 degrés. Toujours, il y a pas de nouvel espace. L'espace, ça nécessite plus de gaz. À travers l'espace, il y a pas de c'est le hamon. Le hamon, ça fait qu'à chaque fois, elle se monte le gaz. À chaque espace, elle se monte à se déplacer. Les éleveurs, les chauffeurs, se déplacer. كنا تنغض تصمولين تيمغورن اتبديل دي لا ليمون يا لا ليمون قرناس ديماراج يا لا ليمون قرناس كرواسون لا كرواسون ساكي خاص تكماسي لا بارتير ب 20 جور داساو ومن بعد 20 جور اما 35 جور 40 جور ياخذ على تبديل توالع لا فينيسيون ليسباس البولاياكي chaque mètre carré يقنس دي بولي نورمالمون ديال المتر كاري مي سا ديبون الفوليوم البولي ما مقور ما مشطوح ما نورمال une moyenne 25 2 كيلو 500 10 متر 1 متر كاري دي بولي سينو شكون يتيمور الفوليوم ينس شكون هي قد تنقصد ديال المتر كاري ولا ترى 10 ترى 8 ترى 7 ça dépend يا زيرنا شحال à partir de 40 jours يقد توضع لا فينيسيون هاكي لا تقبوا لا تقبوا لا شوف صافي ماري يشوفها كني ماري يشوفها كني يقص ليسباس بليس ديسباس باغ اكزومبل من نبدا 10 ديال المتر كاري مي ما الا كان يديباسي 40 جور لا ساون صافي يقنيك 6 ولا 7 ديال المتر كاري خاطر شنو مقر يسالكو ديما بولان 3 كيلو واحد شنو بارتي من 45 جور لا ساون تشوف الله موين 3 كيلو صافي يقاس ليسباس 20 قرعه لا ليميت باش هذه فيها شحال يقن سا ديبون لا كونسوماسيون لا ليموين خاطر شي ما يتشا 4 كيلو الدي فين موين ما يتشا 5 كيلو الدي فين موين ما يتشا 6 كيلو الدي فين موين باغ اكزومبل 4 كيلو يزمر يدير واحد 22 23 2 كيلو 300 2 كيلو 4 ما إلا كرا يتشا 5 كيلو يزمر يدير 27 28 2 كيلو 800 2 كيلو 700 ما إلا كرا يتشا 6 كيلو يدير 3 كيلو ذا ساو 3 كيلو 200 3 كيلو 400 ما يتشا 6 كيلو ما إلا كرا يتشا موا سكود يتسموا سكود البواينس يتصبوا ما يتشا 4 كيلو كاك دنيا صافي تندي 24 22 23 ما إلا كرا يتشا 5 كيلو تندي 27 28
ما يتشا 6 كيلو اثان سي طونط لا ساون سي 3 كيلو لا ساون ارما 3 كيلو 500 la في بولايز ما داخل دي بولاي 4 كيلو 500 5 كيلو مي ما يتشا 6 كيلو مي داني ما 6 كيلو الفلاح صافي ما تيجمع غير ما يتشا 6 كيلو صافي سي كراف بزاف ميم لا كونسوماسيون هنا فيها غير في على سي ان بولا 3 كيلو 500 السومه قلتو لك كي 500 دينار كيلو كي 3 كيلو كي 1500 1700 دينار البولي الفلاح السومه ياكي غتيزن 900 دينار نا 1000 دينار شنو ثولا شحال تسوفوهم البولي ثولا كي يخدم واحد 320 دينار 330 دينار صافي كل واحد طفر من السوق يتسيد تصبو السوق يتسال المارشي يتسيد تصب يزمر هذا يخدم ساكي 350 دينار ازكا يخدم 300 دينار المارشي على حسب لا دومون شنو ثولا شحال تزنوزم تراكتوال ثولا كي 320 دينار 300 دينار امشي تساوض الكونسوماتور 55 كميل 355 كم كيتساوي السومه 550 دينار خاطر شنو سي باسكو ديجا وين فيها وين هو الباطوار راني فيه يخدم ما تيخدم ما كاين راني تيزنز راني تحانوت راني ما تيزنز راني راني من تشكرين صافي سنه ياكل مارجين صافي لا مارجيني مي راني فوق راني البري داليمون البري دي بوسا البوسا 200 دينار البوسا عفروق الماكي وقع مقر شويه صافي وقع ثوره وكان زرعها البان كاين في قصر 300 دينار ربع في سومه صافي كونسومي كاين كونسومي 20 كونطار لا ليمون 20 كونطار 75 يعني 150 دينار 20 كونطار لا ليمون 7500 دونك لا ليمون دير الديماراج لا كرواسونس اكو لا فينيسيون دونك السومه كيف نستو كلنا خاطي ماشي كيف يا توجور 200 300 دينار ديفيرونس اونتر كرواسون اونتر ديماراج سي ديماراج تاع كرواسون يا 200 300 دينار ديفيرونس سي كرواسون سا فينيسيون كيف يا 200 300 دينار ديفيرونس اي صافي ديماراج تخدم 7500 دينار كرواسون تخدم 7200 دينار 7300 دينار فينيسيون تخدم 7000 دينار صافي الفلاح لا موين كنا تخمر لا موين لا كونسوماسيون ويزيد كان واحد الفلاح يسقى مازال واحد 700 دينار يوفلاح كان 700 ولا 750 دينار يوفلاح بليس لا بيرت نيا خاطر شي يزيد ما تيدير بيض نسى اون بيرت نكون انسان سي فلاح نسى اون بيرت ارما 10% باغ اكزومبل تبويض الميل وقيست انا اكزومبل تبويض الميل ناك مثل 100 وكاع يحسب يتنموت بليس نسوان الديشي الديشي واش واعطيها هو الهانديكاب هو تفهمني دامك صافي الديشي تاك ديما نو هكا واحد 10% بلس لا مورتاليتي سي لا مورتاليتي تدوك لا مورتاليتي صافي لي 10% روح ندير لا مورتاليتي صافي ايماجيني هذا ربي 1000 بولي وقيس انا اكزومبل 1000 بولي سير لا بيرتني لي 1000 بوليني اثني داس 200 دينار صافي هني 200000 دينار 1000 à 200 دينار صافي كي تجيب 200000 دينار 20 مليون رمياس 6 كيلو داليمون وقي ما 7000 دينار كان يوقنطار شغل ما جمع كلش داخل 7200 دينار 7200 il canto ça fait tu divises à 100 ça fait qu'il dit 72 dinars il kilo fois 6 ça fait 72 7 fois 6 42 2 fois 6 12 ça fait qu'il dit 43 000 l'aliment plus 42 000 l'aliment 43 000 l'aliment 200 dinars au tout ça fait qu'il de 630 dinars المياس لاباي ايم المياس لي برودوي فيتيرينير دواوي تو سا لي فاكسان لي تريتمون صافي يزيد دي افلاح دي سقام دون لي 750 دينار يزيد وكس 700 صافي هاني 1000 هاني 75 مليون ايميل كس سا سوني كسيتن كس وقال يموت هناك صافي 7 مليون 5 وقال كاع هني دولار
ما الزنزو داكشيني اوبرياكي اوبرياكي لا موين 3 كيلو منا 6 كيلو 3 كيلو 200 3 كيلو 300 لا موين 6 كيلو ياكي هاد حسبك هاد فوق ما 32000 ياكي 32000 كيلو ياكي بري دو كرو 32000 كيلو ياكي هاد حسب 3 فوا 32 فوا 3 صافي 32 فوا 3 صافي كيدي 96000 هاد تزنزو 6000 دينار يزنزو فلاح وبوليني 1000 دينار يبري دو كيس لا بيرتني صافي 1000 دينار صافي 1000 اكيد احسب 100 مليون في شوز وقيت سان اكزومبل زنزو بور 100 مليون كيس لا بيرتني شحال يدنا شحال يدنا لا بيرتني 1000 لكن 60 صافي 7 مليون 5 صافي اكيد لي 9 لي 90 مليون هذا في مانيك سور 1000 تربح 15 مليون كسا خدام لي شارجي كلي هذا في مانيك تربح 10 مليون وكي ما الا كري قيمه كالسوق كي ما الا كري صوب السوق ايماجيني صوب السوق 25000 والدري ضروري يهضر يمين شغل نكليسي فلاحان كان نهار طافيه وين قاعد يتقمر شغل سوا ذاك ديك السوق نهار ذاك ما كاين السوق سي بون قاكي دوما لا باين كتساوي موك ديك كرا السوق تروح تصير غير ديريكتومون سير انا واحد يعني واحد الكونسوماتور كذا فلاح يخدمها في الاعلى ويا شاشم كونسوماتور مسكين هذا واحد ديال زيت سمي لي 500 دينار سيبونسيون يا شاشم كون سي لا سيبونسيون شاتي سون لي ما 7500 دينار بوسار دار 200 دينار فلوس لا مش طوا دان جور اللي دي فاس 200 دينار لا شاتي سون هناك لي برودوي فيتيرينار كيف نكوني زعما من الدينار راني راه مشيت ليه نكوني كلشي لامبورطاسيون الا كانت فابريكي داير ريان دي وانا نخدمها نكوني زعما نخدمها راه فلاح يخدم كونسوماتور يخدم ينسى ما يبغى كنا نخدم لي برودوي لي ماتيير بروميير كاع نخدم زمرنا وقت نخدمها صافي سي نورمال هذا كيقول نكوني زعما نخدمها راه حبيبي الفو ديال سكيوني نسال لي بلان كتوير لي بلان نسال الجزائر تفقع صافي كلشي لامبورت كلشي لامبورطاسيون المايس لامبورطاسيون لي برودوي فيتي لي برودوي لامبورطاسيون السي ان في لامبورطاسيون سي نورمال صافي كاين كل ماشي انا ماشي كان الدومين كاع تي فو با فوار الدومين كان ولا تروح على الخضره كيف اي خضره ما الا اللي يجي مساك تروح كدور كي ولا عدس زيك نقار كل عدس ودس فهمتي دام فاش العدس باش تجمع شويه ونصرو شو العدس ما تيدا 300 كيلو العدس فهمتي لا خطير ويلا وين صافي كما توالي ما منكوني نخدم على يعني هكا الدوله ياكينا خاطر شنو كاين يسرح الشعب اللي يخدم كلشي هذه هي تمور ذاك سرح الشعب اللي يخدم ما نفاسي الشعب اللي يخدم كون سرحني الشعب اللي يخدم الشعب اللي يخدم ماشي لا فنيا ما يقصر هذا اللي يخدم جيت هذا يخدم كيف هذا يخدم انا عين وساره انا تويض اسمي بيسكرا امكزو غاي ما كتفسر عندي الغاش مي لي برودوي نو يا شيفان ويا شا خدمات يخدم خدمات ترى هو تشوف كيف بطاطا الساعه ب 10000 هاي بطاطا هو تشوف غير هذا مين نبدا وبطاطا هو تشوف شوفوا نتاع تونس هكذا كاين تونسي تسرع حراق يتروحوا عرفتوا يتروحوا هاكا انا ماشي كاين وين صافي وكي سدي فواريا ما لاقي افلاح او كل كونسوماتور لاقي الساعه كدنيا بلا فلاح كل كونسوماتور يتو افلاح يخدم هادي ساعتي 2 موا لي شارج لي بروبلام ما تريسيتي القوت الغاز يا كلش فلاس ومن بعد ملي يحضر هذا الزنز يا ربي على ربي اسدي في السوق مع راسك سوا ما يفكايا ما ودي فكاره راه ضاحصه خاطر شي ماشي الخساره راه مشطور ايماجيني كان كدنا هكاكي غادي يسقامو يزيد فيني 750 دينار داكشي ايماجينا دي سوق السوق 40000 هاد الزنزل 60000 صافي كشي يسقام تخسر ديجا كل يزيد تخسر 15000 ويزيد ولكن ما فاهم الا كيدني رنو ياس لا بيرت ميد متكاثم زوارو لا بيرت 75000 دينار صافي داخل مانيك تروح هو كاين غير فلاح لا كرا فلاح دروشه وضيدا ما كان يجمع في فلاينس اخي جوز غاد ماشي اخي فوق موته واسينا كان يدروش ديالك لا ديبرسيون عاد تخسر
تورا ذاكي ميلا قرا ميلا 75000 راه سنوي 75000 دغا لا كريز هاكي راه سي كاتاستروف لا كريز هاكي راه سي ما كديرنا الكوفيد هاكي دغا يا هذاك سواخن عرفتني ويخدم لنا فيها اسمي سمار صارول ويخدم كل وامك وتبوجينا وكيغاش وراه كلشي يحبس كلشي يموت دون تو لي دومين ماشي كتسوى تفلاح فيك ماشي سوا يا زيد دون تو لي دومين كلشي يحبس كلشي يموت يا بدا هي ربي ديالها والله الله هي ربي ديالها يا بدا كنقول احلي جوج الناس سيتي كاتاستروف لا اغرم يتفرسوا شادي شنو كان لاني مؤمنين ويتاون وايض شي طافه ساعدين وخليت ساعدي تقولي صاروا سمار سينو يا حبيبي تمور ثقي والله عار تمور ثقي الصفقات تمور ثقي السواح اخي رسول الرو نو فامي دمار يا بيسيتي يا بيسان الرويس سيتي كاتاستروف هي كان يخدم مشاكل ما يخدم هذه ابواب يخسر ما يقيم غاسب يا خساره فامي دمار سينو احليل والله راه حليل تمور ثقي